هادي كديواني في المغرب غاليه. هادي خصكم تردوا البال، ديال 200 حصان. هادي ال Allspace، كما كتعرفوا ال Allspace كتجي طويلة على التيغوان العادية ب 21.5 سنتيم. السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم، الا كنتي من العشاق ديال التيغوان هذا الفيديو ليك. غادي نصور لكم غير التيغوانات من فرع من فروع الفولكس فاغن. غادي نشوفوها، غادي نبداو بهادي تيغوان R-Line، نديرو عليها واحد الدويره. jointes الومنيوم ديال 20، ال IQ Light اللور، بانوراما بطبيعة الحال. هذه الموديل ديالها 3 2021، السعة ديال المحرك 1.5 بقوة 150 حصان، محرك ديال البنزين. السعر ديالها 35,977 اورو. الدخل ديالها كيجي بحال هاد الشكل. ندوزو عند هادي، حتى هادي jointes الومنيوم ديال 20 في ال R-Line كما كتشوفوا، toit ما فيهاش. نشوفوا اللور واش فيها ال IQ Light، حتى هادي فيها ال IQ Light كما كتشوفوا. هادي المعلومات ديالها هما الموديل 3 2024، السعة ديال المحرك 2.0، محرك ديال الديزل بطبيعة الحال، مكتوبة هنايا TDI، ناقل الحركة اوتوماتيك، القوة ديال المحرك 150 حصان. السعر ديال هادي 47,977 اورو. صراحة سيارة واعرة. نشوفو هادي، هاد اللون عجبني الصراحة. حتى هادي ال R-Line تيغوان، نشوفو واش اوتوماتيك. حتى هادي اوتوماتيك. الضو ديال اللور ماشي IQ Light ولكن LED. السطح ما فيهاش. هادي الموديل ديالها 8 2021، السعة ديال المحرك 2.0 بقوة 200 حصان، محرك ديال الديزل بطبيعة الحال. ماشية 70,000 كيلومتر. السعر ديال هادي 36,777 اورو. نشوفو هاد البيضة صراحة مزيانة، حتى هادي البيض كيجي على التيغوان، الا فيها بانوراما. شوفوا الداخل ديالها كيفاش داير، هذا هو الداخل ديالها. multifunktionsrad، يعني المقود متعدد الاستعمالات. ما فيهاش ال IQ Light. jointes الومنيوم ديال 20، بانوراما. هذه الموديل ديالها 2 2021، ماشية 72,000 كيلومتر، السعة ديال المحرك 2.0 بقوة 150 حصان. السعر ديال هادي 30,922 اورو. هادي هي كما كتشوفوا. هادي السعر ديالها 23,777 اورو، ماشي R-Line. هادي ال Comfortline، نضربوا عليها واحد الدويره صغيرة. هادي هي كما كتشوفوا، بانوراما فيها. نشوفوا دابا الموديل الجديد، الموديل الاخر. كاينه هادي تيغوان جديدة، jointes الومنيوم ديال 18. هادي ما فيهاش toit ولكن فيها ال IQ Light، ها هي. الداخل ديالها كيجي بحال هكذا. هذه الموديل ديالها 6 2024، ماشي يلا 26,000 كيلومتر. السعة ديال المحرك 2.0 بقوة 150 حصان، ناقل حركة automatique DSG. السعر ديال هادي 41,777 اورو. ندوزو عند شي وحدة اخرى نشوفو هادي. هادي باينة فيها غتكون شي شوية رخيصة، حتى هادي تيغوان ماشي ال R-Line، هادي بال finition ديال Limited، ما فيهاش السطح. وما فيهاش ال IQ Light. هادي Allspace كما كتشوفوا، ال Allspace كيكون ديما هاد الزاج كيكون فيها هاد الهبطه. تشوفوا الداخل ديالها، ال vitesse manuelle، الموديل ديالها 2 2021، ماشي 53,000 كيلومتر. السعة ديال المحرك 1.5 بقوة 150 حصان، المحرك بطبيعة الحال ديال البنزين. هادي السعة ديالها 27,922 اورو. داروا فيها عرض دابا تقدر تشريها ب26,977 اورو، يعني 1000 اورو اللي نقصوا لها. نشوفوا شي وحده اخرى، شوفوا شي وحده تكون مزيانه. شوفوا هاد الجوج حتى هما، هادي ما فيهاش السعر بلا ما نشوفوها، غادي نشوفوا هاد البيضه نضربوا عليها الاولى واحد الدويره. كما كتشوفوا ال jantes aluminium ديال 20، وعندك ال jantes اخرين هنايا. هادي ما فيهاش toit، والموديل ديالها 12 2020، ماشي يلاه 97,000 كيلومتر. محرك ديال الديزل، السعة ديالو 2.0 بقوة 200 حصان. هادي كديواني في المغرب غالية، هادي خصكم تردوا البال، ديال 200 حصان. السعر ديال هادي 33,977 اورو. ندوزو عند شي وحدة أخرى، نشوفو هاديك وهادي. هادي ماشي ال R-Line، هادي ال Allspace. كما كتعرفوا ال Allspace كتجي طويلة على التيغوان العادية ب21.5 سنتيم. فيها toit، ال IQ Light، Allspace مكتوبة هنايا. شوفوا الداخل ديالها والمعلومات ديالها directe. هادي جات بحال هاد الشكل في الابيض. موديل ديال هادي 2 2022، ماشية 116,000 كيلومتر. السعة ديال المحرك 2.0 بقوة 200 حصان. السعر ديال هادي 31,977 اورو. هادي الضريبة ديالها قابلة للاسترجاع، مكتوبة هنايا ausweisbar Steuer، Umsatzsteuer ausweisbar. نشوفو هاد ال R-Line، هاد ال couleur حتى هو كيجي على التيغوان جديدة، ال facelift كيجي عليها مزيان كما كتشوفو. toit ما فيهاش، ال Allspace هي IQ Light. شوفوا الدخل ديالها، الكراسة ديال الجلد، ناقل الحركة اوتوماتيك. الموديل ديال هادي 1 2022، ماشية 121,000 كيلومتر. السعة ديال المحرك 2.0 بقوة 200 حصان، DSG automatique. السعر ديال هادي 35,977 اورو، 19% ديال الضريبة قابلة للاسترجاع. وحتى لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلاو فراسكم. السلام عليكم.